عندك لمبة محروقة حطيها جوه دولابك وارتاحي من هم النظافة. هتحطي لمبة جوه الدولاب؟ هنحط لمبة جوه الدولاب. تعالي نشوف هنعمل ايه وتابعي معايا. اول حاجة تفصلي اللمبة بالشكل ده. عندك مسمار قديم او مفك قديم، اي حاجة هتسخنيها على البوتاجاز بالشكل ده. وبعدين هتعملي ثقوب في اللمبة بتاعتك من فوق. عملت الثقوب بالشكل ده. اكيد كلنا بنجيب المسك ده عشان نعطر بيه الهدوم بتاعتنا، فانا هقولك على فكره دلوقتي ازاي تحطي المسك ده في الدولاب بتاعك من غير ما يبقع الهدوم بتاعتك. هتجيبي اللمبه، هتبداي تقعدي قالب المسك ده كده على اللمبه، وهتبداي تركبي اللمبه تاني فيه زي ما انتم شايفين مكعب المسك في قلب اللمبه من جوه من غير ما يبقع الملابس بتاعتك ولا اي حاجه. وبعدين هتحطي اللمبه في الدولاب بالشكل ده. تضمني ان ريحه الدولاب بتاعتك تكون روعه من غير ما يحصل بقع ولا اي حاجه في الفوط بتاعتك او في الملابس بتاعتك. جربي الطريقه وادعيلي.